النادي الاهلي ما بينساش وعوده، الاهلي ما بينساش جماهيره، النادي الاهلي ما بينساش مبادئه وتاريخه السابق. هو ده النادي الاهلي. سلمة بعدها سلمة ليطول الاهلي السما وادي اسمه فوق الكل. بسم الله الرحمن الرحيم. لأول مرة يتابعنا على القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس ولايك للفيديو. الفرصة لجميع لعيبة الأهلي وكولر ومجلس إدارته رجعت، وتعادل سان داونز مع الهلال 1-1. وكده الفرصة بقت في ايد لعيبة الأهلي، بقت في ايد لعيبة الاهلي وكولر ومجلس الاداره. يا تثبتوا اللي انتم الفتره اللي فاتت دي كان اللي جاد هو اللي غالب، يا تثبت اللي هو انت لا تستحق تصعد من دور المجموعات. جت في ايدك ايه؟ الاول ما كانتش في ايدك، دلوقتي بقت في ايدك. لازم على كولر واللعيبه يعرفوا نفسهم الماتش في ارضك حياة او موت. حياة او موت في ايه؟ كورة، ما نتكلموش غير كورة. انا عجب نقطة الجماهير في الاخر. لازم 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 على اللعيبة، كل لعيب اللي كان بيطلع 51% يطلع 100%، اللي كان بيطلع 100% يطلع 1000%، اللي ما كانش بيهين نفسه في الملعب هيهين نفسه في الملعب. الفترة دي الماتش ده حياة أو موت، الماتش ده كرامة الأهلي. أجل حاجة الفرقة دي ما تخرجش من هنا. كورة من الملعب، كورة، ما اتكلمش غير كورة. سيبوكم من الشغل العربجية اللي كانوا بيعملوه هناك، ماشي؟ أنا مش هوجه كلامي على السودانيين، انا بتكلم عن مشجعين الهلال ومجلس اداره الهلال والجهاز الفني بتاع الهلال ولاعيبه الهلال. احنا هنلعبكم كوره، سيبك من الشغل العربجيه اللي انتوا عشتوها. انا هلعبك كوره، لعبني كوره وهوريك الكوره تتلعب ازاي ان شاء الله باذن الله. وكل لعيب من نادي الاهلي هيتخاذل او مش هيرد كرامه الاهلي، اقسم بالله هيتهان هو واهله. بس عشان العالم دي تطاولت علينا وهانونا وهانوا زمايلكم وضيعوا رد كرامتك في الملعب. مش عايز قلة ادب، مش عايز اي حاجه. رد في الملعب، رد كوره على كولر واللعيبه وعلى كابتن الفرقه وعلى كل لعيب احتياطي او اساسي يقاتل في الملعب الفتره الجايه. وجماهير مش هتستنى منكم واحد يتخاذل في الملعب. بس لازم الفرصه جات لك، الفرصه كانت بعيده عنك، دلوقتي جات لك، دلوقتي بقت في ايدك انت وفي ايد اللعيبه وفي ايد جماهيرك وفي ايد مجلس ادارتك. خلاص بقت في الملعب، الكورة بقت في ملعبك. انت عشان تصعد 2 أو 3-0 تصعد. اهم حاجة ما يخشش فيك جوان. خلص الماتش عشان بدري. ولازم اللعيبة تحس بالموقف. ان شاء الله بإذن الله لو انت صعدت من دور المجموعات الصعب ده ان شاء الله باذن واحد احد، باذنك يا رب. البطوله دي اهلاويه لو صعدت باذن الله بايدك. خلاص كلها بقت بايدك. من ساعه ما كانتش في ايدك، دلوقتي بقت في ايدك وبقت في الملعب. قتال، روح، كل واحد تخاذل وعمل مشكلة في الفرقة
الماتش ده حياة او موت بالنسبة لك. الماتش ده الموسم بتاعك. الماتش ده لحد اخر الموسم هتقاتل. ده ماتش حياة او موت بالنسبة لك. بس نرجو من جماهير الاهلي والكلام لجمهور الاهلي العظيم، الجمهور اللي هيروح يساعد ويساند اللعيبه في الملعب، تشجيعك لجماهيرك، مالكش دعوه بجمهور الهلال هم ولاعيبه الهلال، عشان هم هيجوا يرموا جتاتهم، هيجوا يعملوا مشاكل، هيجوا ينرفزوه، هينزلوا قبل الماتش يرموا عليك حاجات. ليه؟ عشان ينرفزك. لازم على جماهير الاهلي، على جماهير الاهلي، احلى اداره الاهلي الاول استقبال، احترام، ما نردش الاساءه بالاساءه، بس انزل الملعب اقتلوا كوره، موتوا كوره، موتوا كوره، امحيه كوره، دوس على دماغه كوره. احنا مش زيهم، احنا مش همك زي جماهير الهلال ولا همك زي ادارتهم. الاسلوب الهمجي، الاسلوب الرخيص بتاعهم. لا، احنا بقى لعيبه الاهلي واداره الاهلي وجماهير الاهلي بنرده في الملعب. وان شاء الله ان شاء الله رساله لجمهور الاهلي العظيم اللي بيساند فرقته لحد اخر ثانيه في المباراه، لحد اخر دقيقه في المباراه، لحد روح الاهلي ما تطلع. باذن الله الصعود من دور المجموعات على يد جماهير الاهلي العظيمه ولاعيبه الاهلي المقاتله في الملعب. على لعيبه مالهمش اي لازمه، فازوا عليك بالهبال، فازوا عليك وانت مجهد. كلامي لكل اللعيبه من اول الشناوي، محمد هاني، عبد المنعم، ياسر ابراهيم، رامي ربيعه، متولي، خالد عبد الفتاح، علي معلول، محمد اشرف، عمرو السوليه، ديانج، حمدي فتحي، مروان عطيه، كوكا، فخري، السوليه، قفشه، الشحات، برونو، كل اللعيبه هينزل، عبد القادر، كهربا، شريف، شادي حسين، طاهر، حسين الشحات، الضو، كل القايمه بتاعت الاهلي. ماتش بقى في ايدك، الصعود بقى في ايدك، مش في ايد حد تاني. خلاص خلصت، بقت في ايدك وفي ملعبك. بس اثبت اللي انت تستحق، اثبت اللي انت هتقاتل لحد اخر الدقيقه، اثبت كل حاجه في الملعب. جماهير الاهلي العظيمه، ارجو منكم، ودي رساله احنا هنتكلموا في الملعب، احنا ولا عايزين اهانه ولا شتايم ولا اي حاجه، عشان هو هيمسكها عليه، هو هيجي يرمي جتته. احنا نشجعوا فرقتنا، نشجعوا لاعيبتنا، نشجعوا جهازنا الفني، نصعدهم، نضربوهم على جفاهم. ماشي؟ عشان السودانيين اللي كانوا بيتكلموا بيقول لك هيكسب في مصر، ورينا هتكسب في مصر ازاي. لعبني كوره بقى، انا هلاعبك كوره، واحسن استقبال هتلاقيه في مصر، واحسن جماهير هتتعامل معاها في الاستاد. الرجوله اللي انت تسد على نفسك. بس دلوقتي بقت في ايدي وفي ايد اللعيبه وفي ايد مجلس الاداره والجهاز الفني. ان شاء الله الصعود للنادي الاهلي من دور المجموعات على يد العالم زي الهلال السوداني، العالم الزباله. اشكر كل جماهير الاهلي، ورساله لجمهور الاهلي
اللي هيروح يشجع في الملعب ويقاتل في الملعب ما تحطهمش في دماغكم. شجع لعيبتك ان شاء الله الصعود. واشكركم، ادعمونا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.